انت يا اختي، لا كنتي مريضه اولا انت خويا لا كنتي مريض اولا عندكم شي حد في العائله ديالكم مريض وكيعاني من هاد الاعراض اللي هما الكحه، السعال، الحاد، الضيق في التنفس، ارتفاع في درجه الحراره، او الم في الراس، او لا داك الالتهاب الحلق، او لا الحنجره، او لا النزلات ديال البرد يعني الزكام. بغيتكم ديروا هاد الوصفه هادي وتبارطاجيوها مع الناس اللي كتعرفوا. وصفه من اول يوم يعني كتعطي واحد النتيجه كانكم يعني ما كنتوش كتعانيوا من هاد الاعراض بصفه نهائيه. يعني صدقوني ان هاد الوصفه جربتها، انا مرضت يعني بكورونا وتاكدت بانني مريضه بكورونا، واستعملت هاد الوصفه هذه اللي صراحه ما كنتش متوقعه النتيجه ديالها. من اول يوم كتحسوا كل شيء، داك الالم اللي كان عندكم كله زال، اللي هو يعني داك الاختناق، يعني داك الضيق ديال التنفس، كل مره يعني كتعرقوا كاملين، يعني كتجيكم واحد الارتفاع في درجه الحراره، والحوايج تيوليو تصوروا كيوليو فازقين بالعرق. هاد الوصفه هادي كتخفف لكم يعني من هاد الاعراض، وغادي تجربوها وغتشوفوا النتيجه ديالها. كاع داك الالتهاب ديال الحلق، داك الضيق ديال التنفس، داك ال المشاكل ديال يعني الكحه وديال النزلات ديال البرد، كلشي كيتحيد. يعني من اول يوم غتجربوا هذه الوصفه وغترجعوا ترحموا لي عليها الوالدين. انا صراحه بغيتكم غير يعني تشاركوها مع الناس اللي كتعرفوا، الناس اللي مراد، الاصدقاء ديالكم يعني العائله ديالكم. تخليوا هذه الوصفه يعني ما توقفوهاش عندكم، خليوها يعني تبارطاجيوها كاع الناس اللي كتعرفوهم هكا، باش الناس ان شاء الله يستافدوا من هذه الوصفه ويستعملوها، لانها فيها العلاج وفيها الدواء، وكترفع لنا من المناعه ديالنا وكتقوي لنا الذات ديالنا. والمكونات ديالها بسيطه ومن ابسط ما يكون، وصفه يعني سهله ومتوفره في جميع البيوت. غادي نشاركها معكم وتشوفوا معايا ان شاء الله الطريقه كيفاش غادي تستعملوا الوصفه. وغادي نشارك معكم حتى يعني في اخر لا فيديو غادي نشارك معكم وصفه يعني ثانيه اللي حتى هي غادي ان شاء الله تستعملوها، ولانني حتى هي استعملتها. وخليكم معايا حتى لاخر لا فيديو. اول حاجه غير ما تنسونيش غير من اللايكات ديالكم لا فيديو، عافاكم، باش هذا الفيديو يكون عليه واحد التفاعل، وبغيت اكبر عدد من الناس يشوفوا هذا لا فيديو هذا ويستافدوا منه، لانه فعلا يستحق انه يتشاف، لانه بزاف الناس غادي يستافدوا منه. اول حاجه غادي ناخذ الثومه، تقريبا 5 الفصوص ديال الثومه، ثومه تكون حمراء، ثومه بلديه. من بعد ما غادي ناخذ هاد الثومه، غادي ناخذ الحكاكه كما كتشوفوا معايا. غادي نحكوا ديك الثومه مزيان في الحكاكه اللي كتكون رقيقه. المهم كيف ما غادي تشوفوا معايا في الفيديو. بالنسبه لهاد الوصفه هذه، حتى انها يعني ما كتخليش داك الحريق ديال الحلق، ما كتخليش داك الحلق ناشف، ما كتخليش داك الضيق ديال التنفس. يعني هاد الاعراض هادو صراحه صعاب بزاف، والناس اللي مرضوا يعني في هذه الفتره راه غادي يعرفوا بان هاد الالام اللي صراحه جا في هاد الظروف في هذا الفصل هذا جا يعني جا هذا المرض جا صعيب بزاف. حاولوا ما امكن انكم يعني راه ضروري من الطبيب، ضروري من الادويه، ولكن كنعاونوا بوصفات طبيعيه. فالطبيب راه ولا بد نمشيو للطبيب، ولا بد لا شكينا كنديروا داك التيست باش نتاكدوا بان واش احنا تصابينا بكورونا ولا لا. ولكن كيبقى اننا نقويو الذات ديالنا باغذيه اللي تقوي لنا المناعه، وكذلك نعاونوا الجسم ديالنا بوصفات اللي كترفع لنا من الجهاز ديال المناعه، وكذلك يعني كتخلينا اننا نقاوموا داك النزلات ديال البرد، ونقاوموا داك لاغريب اللي كيجينا، وكذلك نعاونوا راسنا باش هكا ما نطيحوش. لان الى الانسان مرض وبقى يعني ما كياكلش، ما كيعاونش راسو بالفيتامينات، بحال الفيتامين سي، بحال الزنك، بحال بزاف د الحوايج اللي كيخليو المناعه يعني تقوى وداك كتغلب داك المرض. يعني الجسم كياتاكي داك المرض، لاننا كنعرفوا كيفاش نعاونوا الجسم ديالنا باش هكا ما نطيحوش، يعني ما نهازموش المرض. فكيف ما كتشوفوا معايا، خدينا اول حاجه هي واحد المقيله كنديروا فيها زويته بلديه يعني زيت الزيتون، وكناخذوا الثومه كنديروها ديك اللي حكينا كنديروها في المقله. غير هذاك الزيت كنديروه في المقله قبل ما نحطوا المقله على النار، يعني باش ما تشوطش لينا هذه الوصفه. ومن بعد تنديروا ديك الثومه
وكنحركو ونحطوها على النار اللي تكون مهيله بزاف باش ما تحرقش لينا ديك الثومه. هذه خصكم تردوا ليها البال، لان الثومه لا تحرقات صافي راه ما بقى فيها لا منفعه لا والو. من بعد انا حطيتها على النار، ولكن نقصت ليها كما قلت لكم بحال الشميعه. هنا غناخذوا واحد البيضه كما كتشوفوا معايا، واللي غادي نضيفوا ليها واحد القبيصه ديال الملحه كما غادي تشوفوا معايا بهذا الشكل هذا. يعني كنديروا شويه الملحه، وغادي نحركوا هاد البيضه مزيان كيف ما غادي تشوفوا معايا. هذه صراحه واحد الوصفه اللي زوينه بزاف، واي شخص اي واحد كيحس بالاعراض يعني في البدايه ديالها، فصراحه بالنسبه انا هو المرض يعني كيختلف واحد شويه بالنسبه للمرض اللي جاني انا. راه ما يعني صراحه صعيب بزاف، لانه كيجي واحد الالام في العظام كاملين، كيجي واحد الحريق يعني في الظهر، كيجي واحد الالام في الراس، واحد الدوخه، يعني بزاف ديال الاعراض اللي هما يعني ديال كورونا. حاولوا ما امكن انكم يعني ما تكونوش ما تمرضوش وتهاونوا، يعني تقولوا وغنوليو شويه غنوليو شويه. لا، اللي حس بهاد الاعراض ديال الالام يعني اللي كتكون في المفاصل، الالام كتكون في الظهر، الدوخه، العياء الشديد، يعني التعب، الانسان ما كيقدرش يوقف، ما كيقدرش يتمشى، حاولوا ما امكن انكم ما تاخروش. ضروري الطبيب، ضروري ناخذوا ادويه اللي تقوينا، ضروري هادشي ضروري. وعاد نعاونوا راسنا بوصفات طبيعيه، وصفات اللي حتى هي نعاونوا بها، وناكلوا اغذيه تكون صحيه، وهكا ان شاء الله انسان راه يتغلب باذن الله على المرض. هنا من بعد ما درت ديك المليحه، ضفت سكينجبير اولا الزنجبير مطحون، كنضيفوا منه معلقه صغيره. هنا كما كتشوفوا معايا ديك الثومه هي بدات كتشحر مع داك الزويته بلديه اولا زيت الزيتون، غير هي كتنقصوا عليها النار. وهنا ملي كتسخن ديك الزيت راه كنبقاو نحركوا ديك الثومه حتى كتولي اللون ديالها ذهبي، يعني ما كنخليوهاش تحمر بزاف وتحرق، غير يولي اللون ديالها ذهبي. وغادي غادي نضيفوا عليها داك البيض اللي وجدنا. مهم هاد الطريقه يعني تنوريها لكم يعني كامله باش هكا ان شاء الله تحضروا الوصفه وتعطيكم نتيجه. واكيد ومليون في المئه اي واحد يعني تيشوف هذا الفيديو هذا ومريض في هذه الفتره، او لا شي شخص كتعرفوه من العائله ديالكم، من الاقارب ديالكم مريض، تشاركوا معاه هذه الوصفه. مجرد ما غادي تستعملوها مره واحده وغادي ترجعوا تشكروني عليها، ما غاديش تخيلوا ما تخيلوش النتيجه ديال هذه الوصفه بصفه نهائيه الا واذا جربتوها. وانا متاكده انكم غادي تجربوها وغادي ترجعوا تشكروني عليها في التعليقات، غتقلبوا على لاشين ديالي وغادي تشكروني عليها. من بعد ما تحمرات ديك الثومه غير كتاخذ واحد اللون اللي شويه ذهبي، ما كنخليوهاش حتى كتولي محروقه كتكحال، لا الا خليتوها فاتت القياس راه الوصفه ما صافي ديك الثومه بحال غادي تحرق وغتجيكم خايبه اصلا. هنا ضفت هذاك البيض اللي حضرت كما كتشوفوا معايا، والنار راه منقوصه، وغنخلي ديك البيض حتى يطيب كل واحد. وبالنسبه للبيض راه خاصو يبقى شويه ما يطيبش بزاف، وكل واحد وكيفاش كيبغي البيض. المهم هذه كتبقى على حسابكم نتوما، واش تبغيو شويه يبقى خضر ولا كتبغيو يطيب. المهم انا غنخليه هنا حتى يوجد وغنرجع معكم باش تشوفوا معايا كيفاش غادي يولي، ونكملوا ان شاء الله التتمه ديال الوصفه باش ندوزوا للوصفه الثانيه. هنا كما كتشوفوا معايا هو البيض طاب، انا غادي نوجدو هنايا باش غادي نحطو في الطبسيل، تشوفوا كيفاش غادي يجي. المهم الطريقه راه كما شفتوا معايا سهله ديال الوصفه. هنا غنجيب شي حاجه باش غادي نحطو هكا في الطبسيل بهذه الطريقه هذه. والوصفه راه صراحه كتجي زوينه، واخا فيها الثومه كتجي لذيذه، و زعما ماشي زعما مجهده فيها الثومه مجهده ولا شي حاجه، زوينه بالعكس. واحسن حاجه غادي ديروها هي غتضيفوا عليها شويه ديال الكمون، لانه زوين. هو ماشي ضروري في هذه الوصفه، ولكن غير كيخليكم انكم هاد البيض يعني مع الثومه ومع هاد المكونات اللي درنا بحال غنقولوا حنا كنديروا ليه الكمون تيولي زوين. المهم كما غادي تشوفوا معايا بهذا الشكل هذا. المهم انا استعملت ليه الكمون بهذه الطريقه، وكيف ما استعملته قلت غادي نشاركه معكم.
المهم كديروا شويه ديال الكمون كما كتشوفوا معايا، وحتى هو راه مزيان. وكتناولوا هاد الوصفه قبل النوم، يعني هذه كتناولوها قبل ما تنعسوا. هاد البيض كتناولوه قبل ما تنعسوا، تناولوه بشويه الخبز ماشي مشكل. و مباشره بعد ما غادي تناولوه غادي تنعسوا. هنا غادي ندوزو للوصفه الثانيه. وبالنسبه لهاد الوصفه راها في الصباح غادي تناولوا هاد الوصفه وغتعرقوا، وفي الصباح غتلاحظوا بان داك الحريق وداك الالم وداك الكحه وكل شيء غادي يخف، يعني غتحسوا براسكم وليتوا احسن. هنا غندوزو الوصفه الثانيه اللي غادي نعطيكم. هاد الوصفه حتى هي مزيانه، هذه غادي تناولوها قبل الفطور. هاد الوصفه قبل الفطور. هاد الوصفه تاع البيض هذه قبل ما تنعسوا، يعني قبل النوم. وهذه غادي تناولوها مع الصباح، يعني على قبل الفطور على الريق. هذه غناخذوا واحد البرتقاله. المهم انا غندير غير هذه صغيره، غير صغيره، غديروا غير صغيره بحال هكا. المهم كما كتشوفوا معايا برتقاله متوسطه غادي نديروها على النار بحال غنشويوها، غنخليوها حتى تولي اللون ديالها اسود. المهم كتحرق ديك الجلده ديالها ولا القشره ديالها كتحرق كما كتشوفوا معايا. من بعد غادي نقشروها، وغادي نقشروها كما كتشوفوا معايا في الفيديو بهذا الشكل هذا. غنقشروها مزيان، يعني غنحيدوا ليها هذيك القشره ديالها وهي طابت، يعني هاد البرتقاله كما تنقولوا حنايا طابت، يعني من الداخل ديالها ملي شويناها راها كطيب. المهم غادي نقشرها حتى نحيد ليها هاد القشره ديالها كامله. المهم كتقشروها غير بشويه مع كتكون سخونه. المهم غنقشرها وغنرجع معكم باش تشوفوا معايا التتمه. هنا انا قشرتها كما كتشوفوا معايا، كنحيدوا لها دوك القشور وغناخذوا هاد الداخل ديالها غادي نضيفوا ليه. المهم غنمعسوه واحد شويه، وغنضيفوا هنايا شويه ديال سكر سنيده تقريبا. المهم تقريبا واحد 2 معالق صغار ديال سكر سنيده تنضيفوهم على هاد البرتقاله بهذا الشكل هذا. وكنزيدوا نمعسوها مزيان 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 مزيان. وهذه كنتناولوها الصباح، يعني كتوجدوها سخونه بحال هكا، ماشي كتوجدوها في الليل والصباح تاكلوها، لا كتوجدوها في ديك الوقيته، كتوجدوها بحال هكا وكتناولوها غير يعني تهبط شويه ما تبقاش سخونه بزاف. وكتناولوها يعني سخونه، كتناولوها دافيه. تتناولوها قبل الفطور بواحد ثلث ساعه حتى نص ساعه، ومن بعد تاخذوا الوجبه ديال الفطور ديالكم عادي. هذه كديروها في الصباح، والوصفه الثانيه كديروها في الليل. جربوا هاد الوصفات جوج اللي عطيتكم، وانا متاكده اي واحد جربهم راه غادي يشاركهم مع الناس اللي كيعرف. اي واحد شفتوه مريض، اي واحد شفتوه تيكح اولا عنده هاد الاعراض هادو ديال الالام ديال الحلق، ولا ديك البحه اللي كتكون ديال الحلق، اولا الانسان اللي كيمشي ليه الصوت، يعني كتولي عنده واحد البحه مع الكحه مع النيف مسدود، بزاف الاعراض اللي كيكونوا صراحه صعاب. والله يشافي الجميع، ونتمنى انكم تجربوا هاد الوصفات بجوج لانهم مجربين، ويعطيكم ان شاء الله نتيجه زوينه. وفي امان الله.